انا اللي سمعت. ولو ابني بدي هيدا ايه زبطه وشيل الاوراق وشيل. أهم شيء النظافة. انا ماري امبارح حسيت حالي رخيت صوتي لدرجة بلشت عم زحي. ايه انا قصدي ايه، بس هيدا ما تلاحظت معناتها صار بدك تتقدم، لانه انتبه كثير، بدك تمسك النوتة مش تشد عليها. صباح الخيرات، كيفك اليوم؟ عرفت ليه؟ لانه اذا بترخي كثير خلص راحت، تقشط ال position كلها، بدك تضلك ماسك تمها. لانه امبارح لاحظت لي اول مرة في رنه بصوتك، بس بعده ال power صغير، بس الرنه بلشت توجد. عرفت كيف؟ هيدا الاهم شيء. Alors, toi, j'ai besoin de toi. هلا بدي اياكم هون. هي لمين؟ هي لإلك، هي لك. انتبه لما تروح بالغلط. بدي عذبك محارم هون. OK. S'il te plaît. محارم، aucun problème. هلا انت وياه فيكم تغنوها هيدي. Oh sole mio. Voilà. هي بتلبق لك كثير لإلك. Je l'adore, c'est ça. وبتلبق لك. ليك بدي منك شغله، بدي افسر لك. ايه. هيدا ما انتبه لهون. هاي regarde chéri. النوتات التحاتني كانوا فظيعين. اللي هما؟ نوتة التحاتني، القرار. القرار. عفوا، القرار عندك كان كثير حلو امبارح. هلا بدي منك من القرار من هون احسب هيدي si do ré mi fa sol la si لحديت هون كانوا روعه، كله جاي لقدام وعم بيرن، بس بلشنا نوصل لهون بلشت ترجع النوتة لورا وصرت تشد. وقت اللي قلت هلا ايه ايه، وعطيتها falsetto تا تا تجي قدام تا ترتاح فيها. الطلعة بدك تعطيها بكامل صوتك مثل ما عم تعمل ال vocalise. بالنسبة للطلعة الأخيرة ولا لا الطلعة أنت وطالع الطلعة اللي عملتها لا ايه ايه هي لا بدك تعطيها بكامل صوتك. ولا ليش مسيو وديع البارح قال لي اعطيتها ب قال لي اعطيتها بالزلاعيم، قلت له ما اعطيتها بالزلاعيم، ما حسيت نفسي لورا. اجت لورا، ما هيدا اللي عم بقول لك، من هون لهون كانوا كله لقدام والرنه ومغير الصوت واللي بدك اياه، بس بلشنا نطلع هيدا بدك تنتبه. لا لازم نزيد نشتغل معك حتى اكثر باش نعرف كيف ال position. يلا ايه ما نحن بدك نقدر، بدك نقدر. هلا من يوم ورايح صار في وقت اكثر. ان شاء الله ان شاء الله اليوم ما اكون nominé عشان اكمل. إن شاء الله. اقدر اكمل ان شاء الله. اعطيني هيدا. Mais نعم ايه اكلت اكلت. Mais لا سكرت. أهلا تانيا نعيمة. بلعت ريق. صباح الخيرات، كيفك اليوم؟ هيها. وهيدي مثله. وبننزل. شديت قلت Sans fermer les lèvres. Tu soulèves directement. Bravo, va comme ça. Bonjour, شال أحمر. Oui. هيدا غير هديك. يلا غط تمك. سمعت الرنة الحلوة؟ بدها تلحقك لفوق فوق فوق. Fermé. لا كنت عامل مي وهول رافعون، وصلت على الآ عملت هيك. عرفت شو قصدي؟ Très bien. مي. برافو. زيت الطريق. طلعت شوي على شو يا قلبي، شو طلعت شوي على النوتة. يلا عم نعيدها. مش مش ها ها ها. Voilà، هيك عم بيصير معك. يلا اعطيني. وبس. Note fixe. ايه je veux OK. Mais هول النوتات اللي بدهم شغل. ايه ما عليه. اهلا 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 ابني. Mais mais راحت. ها شفت؟ يلا حكي ناصر ما في وابراهيم ما في. انا اللي جيت حكيت معه بصراحة. ايه يلا ابني. Mais Mais حلو، سمعتها؟ Mais لعبت. Mais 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 صحة صحة، خذ وقتك. آية bonjour. آية bonjour، كيفك اليوم؟ الحمد لله تمام إن شاء الله. كسكس. مين؟ ايه امبارح شو اسمه؟ Bon لارا tu prends ça. في كم وحدة ما عندي هلا حاليا عندي كم وحدة. Oui وبدك une tapette، une tapette، faut changer de style. كأنها بنت صغيرة هلا. ايه يلا. Non، une à toi وحده يلي بده، بس بكره بنعمل للكل. طيب انا معك. مين؟ أنا. C'est moi, c'est moi. Toi. طيب حاضر. OK.